هذا البرنامج برعاية وردة، سرها المحبة. بمساهمة ديليس. Tartifriche بن ديليس يبنن العيشة. نجمة، اللون ذهب وكل شيء فيها يتحب. نجمة، راك حرة. جولدينا، محلاك محلاك يا لميمة. La crème à tartiner Vanoise بنتها ما كيفاش. فانواز، حلوة منك. ياغورت ديليس يعطيك الصحة. بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام، محبة وغرام. Coucou، عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حار وحلو. واليوم باش نطيبوا حاجة مالحة يا سيدك بن سيدك، باش نعملوا recette صحية، باش نعملوا كريب صحية healthy. هاكم باش تشوفوا كيفاش les ingrédients و les étapes وكل شيء. اول حاجة باش نحضروا ال préparation تاع ال crêpe. لل préparation تاع الكريب خديت ال préparation تاع ال pain complet نتاع ورده، معناها معمول بالفرينه ال complète. يا سيدك بن سيدك، ناخذ باكو كامل، نحطو la préparation، voilà. وتوا باش نحط الجولدينا بلوس باش تذوب، خاطر باش نحطها في وسط الخلطة من بعد. الجولدينا بلوس هذيا ما فيهاش cholestérol، healthy على الاخر. باش ناخو مغرفتين كبار متاع جولدينا بلوس باش نذوبهم على النار بالسياسة، مش حتى يوليو يغليو، juste باش يذوبوا. Voilà. ديما الكريب كي نحطو في وسطها الجولدينا تجي راهي ابن. Voilà، هذيك تو باش يقعد يذوب. باش ناخو الحليب من الفريجيدير، باش ناخو حليب ديليس 0%، باش نحط إترا كاملة. نتوما كان تحبوا أقل quantité، bien sûr تقسموا quantité على 2. بسم الله. Voilà، عملت quantité كبيرة خاطر الكريب الحق ديما تبذر. انا en plus شفت كي نعمل pâte à crêpes اليوم ما نستعملهاش الكل فرد نهار، نخبي اللي قعد في دبوزه ونسكر عليه بالغطاء. وباش نحط العظم باش نستحق 4 كعبات. Voilà، نخلط بالسياسة بالسياسة le temps اللي ذابت الجولدينا بلوس بالكدا باش نخلط الكل مع بعضه. وما تخافوش حتى لو كان خلطوا الكريب من الاول وقعدوا فيها كل les grumeaux، راهو c'est pas grave، كي باش تقعد ترتاح شوية باش يتحلوا. Voilà، اي كاريتو كيف جات غامقه ال pâte خاطر الفرينة complète. C'est bon، مازلت شوية برك، لازمهاش تسخن. C'est bon، توا نحطو الجولدينا بلوس ونخلطو فرد وقت. ونطفي النار لهنا. Voilà ال pâte à crêpes نتاعي حاضره. ريتو حتى كل les grumeaux اللي فيها راهي كي باش ترتاح شوية باش يتحلوا الكل، ما تتفجعوش. نخليها ترتاح على جنب. وتوا باش نحضر الخلطة اللي باش نحطهم في كعبات الكريب اللي باش نطيبهم. باش نعملها بما انه healthy، باش نعملها بالقوطه وبالسبناخ. باش ناخذ القليه نتاعي ونذبل فيها السبناخ. باش نحط مغرفه اخرى جولدينا بلوس، هكا سخنة القليه. وباش نحط معاها شوية ثوم باش يفوح مع الجولدينا بلوس، ونخلط هكا. Déjà ريحه الثومه بانها كي تطلع. و directement باش نحط السبناخ، قصيتو déjà طروف صغار، والسبناخ راهو ديما في الاخر يولي شوية، وباش نخليه يذبل في عقله، مانيش باش نملحو على خاطر déjà هو مالح. نخليوه في عقله توا يسيب ماء ويذبل واموره منظمة. وتوا شقاولكم كي نبداو نحضروا الكريب نتاعنا. خلينا نحط القليه هذه من غادي. السبناخ نجيبوه لهنا على نار هادية bien sûr باش يطيب في عقله. القليه نتاع الكريب ريتوها كيفاش تبدا كي جيدة على جناب. حطيت فيها déjà الجولدينا. وتوا نسخنوا القليه نتاعنا بالقدا. عندنا لهنا ال pâte à crêpes، وباش نبداو نعملوا كعبات الكريب. برب شكون ما يحبش يعمل الكريب؟ كبار صغار الناس الكل تحب تعمل الكريب. هايكا تراه سخنتش. نخلطو هذا السبناخ déjà في لحظة هو الماء نتاعو بدا يتبخر ونقصت ال quantité على الاخر، مش كيما تشوفها من الاول تتفجع تقول اوه برشا هذا السبناخ، كيما من بعد ما يقعد فيه شيء. بسم الله. وتوا باش نحط ال pâte à crêpes على القليه، ودوب ما نحط نحلها هكا بالقدا. Voilà نخليوها توا تشد روحها شوية. النار ما لازمهاش تبدا قوية برشا باش ما تتحرقش complètement، لازمها بشوية بشوية هاك تشد في روحها. وفرد مرة باش نحضر لل farce نتاعي باش نعمل des œufs brouillés اللي هما كي l'omelette نتاع العظم. Bien sûr باش نعاود نحط من الجولدينا بلوس، نحط شوية وباش نعمل فيها العظم. Voilà نخليوها تيب هاكا تطيح بشوية بشوية. شوفوا الكريب نتاعنا. وتوا نقلبوها بالسياسة، يا بيجينا يا تعملوا ذيك القلبه ذيك الشهيرة. Voilà العظم خلينا نوريكم كيفاش باش نطيبوا. باش نعمل كيما l'omelette والعظم هكا باش نخلطو. نحط العظيمة نعمل هكا، نخليها تشد روحها شوية، نفوحها الساعة، شوية ملح وشوية فلفل اكحل. دوب ما هي تزيد تبدا تطيب شوية، وانا نزيد نحرك شوية حتى يوليو des œufs brouillés باش نعمل بيهم الخليط مع القوطه والسبناخ ونحطوه في وسط ال crêpe ال healthy نتاعنا. C'est bon هاكا طابت الكريب. هكا هاو ميلا توا مادام كملت طيبت الكريب نتاعي نرجع لكم شوية اخر. À toute. Coucou، رجعنا لكم بعد الفاصل. كملت طيبت كعبة الكريب متاعي وكملت ذبلت السبناخ وطيبت العظم. توا لل farce هذي باش نزيدو القوطة، باش ناخذ القوطة متاع ديليس. هاي القوطة، هذيا القوطة بنينة برشا. حلو الباكو. وتوا ناخو حكة القوطة كاملة ونخلط الخليط الكل. هاكا ما تستحقوش راهو باش تفوحوه، السبناخ déjà مالح، كونش كان نتوما تحبوا المالح هذيك حكاية أخرى. هاكا العظم فوحناه فيه البركة normalement، والقوطة فاوحة من عند ربي، والسبناخ كيف كيف. هذيا عندنا الكريب ريتهم كيف يجيو محليهم على الاخر. نحطو ال farce نتاعنا، نحلوها بالكدا بالسياسة بالسياسة من غير ما تحربوها، خاطر من بعد كي باش نروليوها باش ال farce ما تخرجش من الشيرات الكل. و surtout في الحرف هذاك الاخراني اللي كي باش ندورو باش نوصلولو ما لازموش يبدا معبي برشا. Voilà نعملوهم roulé كيما هكا، واللي تحضر نحطوها لهنا. نزيدو كعبة أخرى، و bien sûr راهو نفس ال recette نجمو تعملوهم sucré والا salé، اما احنا اليوم خليونا في ال healthy. يزي هكا ديما نطيبو الزخزيخ والزيوت والعربي والاحمر، ساعات هكا نبدلو شوي باش كل واحد يلقى les recettes اللي يحبهم. Voilà كي جيت بطبوطه هذي نزيد كعبة كريب واحدة أخرى. تنجموا كان تحبوا تحطوا فيها شوية jambon، تحطوا حاجات هكاك كان تحبوا. اوكي انا ديما نوريكم حاجة basique وانتوما نخليكم تتفلسفوا وتشيخوا كيما تحبوا كي طيبوا. Voilà هذوما كعبة الكريب. لهنا عملت سليطة صغرونة خضرة بالخس وبال tomates cerises. قلت لكم اليوم healthy لأقصى درجة. Voilà هاكا والله يجي عشاء هايل ما تحقروهش، راهو عشاء ولا حتى goûter ولا حتى petit-déj. المهم هاكا عطيتكم انا دباره وانتوما ما عليكم كان تطبقوها. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الحلقة نتاع اليوم. انا نستنى les commentaires وتصاور كان عاودتوها la recette على ال page فيسبوك والا انستغرام تاع الكوجينه. وتوا ما قعد لي كان باش نقول لكم ان شاء الله نتقابلوا في الحلقة الجاية من حار وحلو على قناة نسمه. تشاو. هذا البرنامج برعاية وردة سرها المحبة، بمساهمة ديليس. الجوتا هي ديليس. نجمة اللون ذهب وكل شيء فيها يتحب. نجمة راك حرة. جولدينا محلاك محلاك يا لميمة. La crème à tartiner فانواز بنتها ما كيفاش. فانواز حلوة منك. ياغورت ديليس يعطيك الصحة. بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها، سيكام محبة وغرام.